السلام عليكم يا قوم ال motherfuck، j'espère que راكم ملاح. مرحبا بكم في لارمونيكس تي في. bien sûr السلام اللايبن army لهذوك الناس ملاح اللي يحبوا يشوفوا les openings تاعي، ومرحبا بكم. تصفيقه حارة كيما نقولوا. ناتاكيو opening جديد. bien sûr كي تشوفوا هكذا ارمونيكس يهضر في المنيو تاع League of Legends وكاين عفسه شابه في الديكور هكذايا، ça veut dire que ناتاكيو opening جديد. اليوم on va attaquer هذوما les KDA orbs، KDA orbs. donc apparemment خرجوا لنا هذو les KDA، les skins تاع les e-girls هذوما. donc راكم عارفين كدايا من هنايا. moi personnellement franchement في هذوما les champs كاع بالك le seul champ اللي نلعبو هكذا شوية plus ou moins c'est Kai'Sa. الاخرين c'est vraiment pas mon délire. تقول ارمونيكس علاش ما تشريش champion، علاش ما تشريش skin légendaire وكدايا. جا Kai'Sa واسمو هذاك le skin تاع Kai'Sa، y en a qu'un seul داير، نسيت اسمو. enfin راكم شايفينو ما شريتوش، طاح لي فلوت. alors باش نقول لكم à quel point je m'en fous. bref bref bref، حنا on est intéressé بهذا le pack. وراه le pack تاع 2500 يمد لك 10 KDA orbs plus une orbe et plus 200 world token. Voilà، donc عندي déjà تبونه تاع les tokens. J'aurais bien aimé نفتح هذا mais يا مولاي شريكي غالي بزاف، غالي بزاف. شحال فيه؟ 6250 RP. راك تشوف غالي بزاف هذا. ولا وقيلا نفرحكم وندير لكم ال opening هذا parce que تستاهلوا، parce que انا عارف بلي نتوما ناس ملاح بزاف بزاف هكذا. باش تقول باك تقول ارمونيكس ما يتهلاش ولا شايف. donc نروحو نشرو les RP first. Alors 6250 لازم لنا واحد 40 اورو هكذا. تشوف هكذا 5700 plus 5700 plus هكذايا ايوا لازم لنا 40 اورو تاع les RP. هيا ادعوا برك طيح لي كش loot شباب parce que نبدا نبكي لو كان ما يطيحوليش les loot شباب، راك شايف. Voilà، pay now. هذه هي c'est la carte تاعك هي enregistrée، راك شايف. Donc ما كاش، ما عنديش مشكل. Return to store. ها ما عندي 5700، نزيد نشري شوية كيما نقولوا. Voilà هكذا 750 راك تشوف. Voilà، pay now، let's go. Donc هكذايا عندنا normalement قيس ما نشرو le pack تاعنا الكبير كاع. Let's go. Alors نروحو les loots تاعنا، نروحو لل shop. ايه ما تامنوش اليوم راني فرحان بزاف l'équipe، كملت la saison تاعي تو ما نحكي لكمش. راك تشوف عندنا 25 KDA orbs، عندنا 1 KDA bag وعندنا 500 token. ايا بسم الله. ايه ياك غير ارمونيكس اللي فرحكم ب opening هكا. بالك تشوف شايف لازم شوية motivation. هيا بسم الله، let's go. Oh j'aimerais bien نبدا بهذايا، هذا الحنون هذا KDA bag، ولا نخلوه شوية ومن بعد عندي 1047 token في اليبنن. Alors بسم الله. عندهم موسيقى stylée شريكي بزاف OP. هات شنو نعطيك screenshot. نفتحوا 10 الاولى. What the fuck is this? Is this a KDA bag for free? Eh, let's go. جاتني عفسه تاع Sejuani، عطيت le skin. اصبر تشوف. هوريا ايه شريكي skin legendary اسمه legendary loot legacy continent plus 2 epic special weapon Zac Blood Moon Evelynn Grim Reaper Karthus Jack of Hearts Twisted Fate. Are you kidding me? ما تقعدش. Final Boss Veigar، عندي Final Boss Veigar. Cosmic Dusk Xayah. Oh okay Sleigh Bell Katarina، nice على كل حال. Alors اصبر تشوف. Voilà كاع واش عندنا. هذه هي. Alors هاي traditional Sejuani هو ال skin الاول اللي طاح لنا. ال skin تاع Kai'Sa عندي، le Veigar عندي، Lulu عندي، Vi عندي. بقي لنا نطلع ال Corki هذا finally شريكي. لازم نديزونشونتي les skins باش نطلعو parce que c'est un legendary و c'est un legacy continent، même اذا ماشي شباب fort fort quand même c'est skin حبك شايف مفقودة. Alors نو كنبداو نفتحو، اصبر ولا نفتحو هاي un pack باش ما تقولش ما نتهلاش ولا شايف. هاي un pack opening. Shared Maokai، Haunted Maokai، Arcade Riven. What the fuck are you kidding me؟ 2400 essence orange شريكي. اوه، هكذا نطلع اسم، نطلع ال Corki direct شريكي. اوه، let's go، ما تقاعدش، ما تسحق ندير désenchanter ما والو. 2400 essence orange، are you kidding me؟ ما تمسخرش، بزاف بنينه شريكي. اصبرتو، راح نزيدو خلو دير شوية موسيقى. اوه، Thunderlord Volibear. okay، Thunderlord Volibear est-ce que عندي ولا لا؟ لا، telle est la question. المهم عندي Thunderlord Volibear. okay، دوكا chaque orbe نسمعوا شوية موسيقى، راك شايف، مانيش راح ندير musique في ال fond parce que c'est un opening بزاف شباب شريكي. Scuba Gragas، what the fuck، useless skin شريكي، فايح en plus. C'est legacy content على كل حال. المهم بصح هذه المرة ولا غير تهلاو في les effets تاع les orbes، داروا بزاف عفسه شابه. Project Z. اصبر اصبر اصبر، اني حاسس بلي نسمع هذاك الصوت، خليني نستبن دقيقه. yes baby، تشيك، زيد وحده هكذا تشيك. اوه، let's go، gemstone enfin شريكي. اوه yes، okay، let's go. donc Project Z، ها هو Project Z، ما عنديش en plus. هيا واقيلا نطلعوه، même اللي ما نلعبش Z mais نغارديه quand même. هاي تشوف SSW Talon. هذو الايامات كنت معول نونطريني Talon شوية parce que شفت واحد يسمرفي ب Talon شريكي، ضرب لنا الترمه، donc j'aimerais bien نلعب Talon. اصبر تشوف. Big Bad Warwick. شريك، useless، ما تقاعدش، عندي en plus. okay، 520 RP. هيا يرميو لنا. عباك واش خصني skin؟ راني حاب نجيب هذاك واسمو High Noon Thresh و Project Vayne و Project، لا لا، ماشي Project Caitlyn، ال skin تاع 1820 هذاك parce que ما عنديش. الرايو Volibear عندي هذايا. زيد شوف، allez، I want more، I want more. Super Galaxy، yes، but yeah، ما عنديش Super Galaxy Nidalee. je crois c'est la première fois اللي تلاقيت بال skin هذا. ايا يا يا يا، عطوني كاش légendaire شباب، نحب نسمع هذاك الصوت يكلاطي هكذاك شريكي. كاين deuxième point. اوه، yes، let's go شريكي، ما تقعدش. allez، زوج les gemstones شريكي، بقاو سبعة les orbes في اليبنن. allez نوض. Brolaf، اوه، عندي le Brolaf، dommage. هاي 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 هاي، معليش، c'est pas grave. هاي تشاي تشوف، تسمع الصوت تاع légendaire بروكي بصح ماشي اللي راك حابة، معليش، c'est pas grave. Archduke Nasus، عندي Archduke Nasus عندي، oui عندي. هاي هاي هاي، يبقاو خمسة، l'espoir مازال. Bear Cavalry Sejuani. اوه، est-ce que عندي هذا ال skin؟ non، ما عنديش. nice. اوه، يجي واحد الفيديو تاع reroll فليبرن باش نحكي لك. allez، وا كديابا Slayer Jinx تنازل شريكي، ما تقعدش الحفلة. oh shit، هاي نفتحوا واحد هيا، let's go. Sword Eternal، ما عنديش Master Yi هذا ال skin en plus شريكي. Super Galaxy Gnar، زيد زيد زيد، عندنا Harmonix مازال يحتاج شريكي. 2000، اوي تنازل شريكي. ليك ليك les essences، est-ce que شفتو واحد عنده les essences orange هكذا ولا ما كاش شريكي؟ à part Harmonix bien sûr، parce que Harmonix ال king. هذه هي، let's go. Championship Kalista، bon، عندي هذايا. وا تليك ليك ليك ليك، ما شاء الله. لا لا، قلت لك يقولوا ارمو يا compte PBE، compte PBE، ايه، compte PBE، روح تلعب. Commando Galio، يا ما تقعدش، useless شريك، useless useless. او عندي en plus، savais même pas شريكي. allez، last one. اي يا ربي كملنا بكاش skin يبنن. Yeah، اي كان خلاص. علاش demander skin alors que يخبطك؟ نحكم وحده هكا. What the fuck شريكي، ما تقعدش free بنن. ايه let's go let's go. اوه وقيلا رانا قريب نوصلوا الاكستيك مال زهر تاعنا شريكي، ما بقالوش ماهوش بعيد بزاف. صبرت شو راكم تسمعوا في قرقابو برا كاين عرس واقيل. اوه اكستيك مال زهر وقيلا راك حدور غير هكذايا من هنايا. Allez the last bag، let's go. Haunted Zyra SKT Renekton. Come on باغاميش بولا، give me more. 2400. اوه ليك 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 ليك. What the fuck شريكي، ما تمسخرش. اصبر بقات case هكذا نكملوا بها تاع تبناتك شايف. Astro Nautilus، let's go شريكي، ما تمسخرش. Alors شو شحال عندي؟ 4 8 12 16 20 24 22 30 36 40، عندي 42 skin shard. هذايا مش نحكي لك شريكي. Alors est-ce que نديرو vidéo reroll؟ انا نقول لكم عفسه، اذا هذه la vidéo dépassات 10K vues ندير لكم reroll free بنن، اذا ما dépassاتش انا حن désenchanter les skins ونطلع هكذايا من هنايا هكذا l'équipe. Merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo. Partagez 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 partagez، c'est super important. نتكلم عليك يا خو، partagez مع صحابك، partagez مع la famille، partagez في les groupes، taguيني عادل ارمونيكس، تلقاني sur Facebook، تلقى la page تاعي ارمونيكس Gaming، taguي partagez و taguي partagez و taguي هكذا كنت نضرب لك دوره كيما نقولوا، ونقول لكم نتلاقاو très très vite pour la prochaine vidéo. السلام عليكم l'équipe، au plaisir ان شاء الله. Ciao les gens، ciao ciao.